استفزاز للدولة الجزائرية بعد استقبال للمنتخب الوطني الجزائري لأقل من 17 سنة بالخريطة المغربية بالمغرب في مطار الرباط للمشاركة في كأس إفريقيا لأقل من 17 سنة. لن نرضى بهذا أبدا لأنه استفزاز للدولة الجزائرية. لأول مرة كأس إفريقيا لأقل من 17 سنة ب 12 منتخب، فيها منتخب المغرب أقل من 17 سنة، تحضيرات تجري في أفضل الظروف وكل شيء موفر، حضر في أفضل الظروف حسب تصريحاته. احنا تقريبا 2009 وحنا غايبين، يعني ما شفناش المنتخب ما شارك في حتى دورة. في هذا الصنف هذايا نظن باللي منتخبات كما السنغال ولا الكونغو يعني منتخبات قوية جدا. اليوم اخترنا كما قلت انت، عنده البلد المنظم عنده الحق يختار المنافس الاول اللي هو يقول لك باللي الصومال منتخب ضعيف، ولكن لما المنتخب الصومال الحق النهائيات ماهوش ضعيف. المنتخب الجزائري عنده حظوظ ولكن في ظل وجود الكونغو والسنغال راح تكون صعيبه هذه المجموعه هذه. أتمنى من الجمهور الجزائري أن يكون حاضرا بقوة من أجل دعم هؤلاء الشبان ودفعهم إلى الأمام من أجل التأهل إلى نهائيات كأس العالم 2000 أو كأس العالم أقل من 17. المنتخب المغربي الأوديسات، وكاين اخبار ديال بدايه بيع التذاكر، وغادي نعطيكم الاثمنه ديال التذاكر اللي بغى يحضر الكاس الافريقيا، وان شاء الله نتمنوا يكون الجمهور في ملعب مولاي الحسن في مقابله الافتتاح مع المنتخب المغربي. الاوديسات بداو يتباعوا ودايرين 2 اورو 3 اورو، يعني تيكي رخيص، يعني 20 درهم بالمغربيه 30 درهم ماشي شي حاجه كبيره. انا نتمناو ان شاء الله باذن الله يشريو التيكيات ويدخلوا يتفرجوا المقابله اللي غتكون في مولاي الحسن، ملعب مولاي الحسن ما بين المغرب وتونس في الافتتاح ديال كاس افريقيا الاوديسات. شفنا القائمه اللي كانت في دور شمال افريقيا ما تغيرت عليها بزاف، الا الوزان اللي الفرقه ديالو ما خلاتوش يجي، واحد لاعب اخر كيما سانجوك هو اللي هما جوج ثلاثه اللي ما خلاوهمش يمشيو من النوادي ديالهم باش يلعبوا هاد لاكوب دافريك. مي كاين رباش، كاين ميسي، كاين لعاب اخرين شفناهم كانوا يلعبوا بلا الوزان في دور شمال افريقيا وكانوا محركين. يعني هاد اللعابه اللي كاين قامات ما شاء الله، راهم ربحونا كاملين، ربحونا حنا، ربحوا تونس، ربحوا مصر، ربحوا كاملين دور شمال افريقيا، دقونا وزادوا ليبيا. يعني قادرين بهذه القائمه ان شاء الله اللقب يبقى الثاني على التوالي في المغرب. والتأهل كأس العالم اللي كتكون التأهل كأس العالم فيها 10 ديال المنتخبات يتأهلوا قطر، مي لوبجيكتيف هو كأس افريقيا. عندهم حارس كبير، شفنا دفاع كبير، فيهم عندهم قتاليه، وسيرتو غادي تلعب في اجواء يعني رائعه في المغرب. ملاعب يعني غتكون ملاعب كبيره، ملعب مثلا تلعب في ملعب في اكاديميه محمد السادس من خيرات الملاعب، يعني اول مره في التاريخ، يعني باش يبدلوا لها هذاك الجو. شفناها تلعب في ملاعب في افريقيا ما كانش، نهار اللي ولات المغرب عطات لها المغرب واحد الشحنه، وزادت الحمد لله ما شاء الله. شفناها تلعب في مصر، ما ارضيه الميدان كانت كارثيه في شي ملاعب في مصر. من نتمنوا التوفيق للمنتخب المغربي. اليوم المنتخب الجزائري حتى هو الاوديسات، هذا القائمه ديالو، انا نتمناو التوفيق، ولكن شفنا واحد المجموعه اللي ماشي سهله، السنغال وغانا وجنوب افريقيا ماشي ساهلين، كاع عندهم مدارس كبار. ما نتمناو التوفيق المنتخب. نجي لا ما دارش بوك صاحبي وما جاوش في القائمه بوك صاحبي وما دارش الجهويه في القائمه، راه قادر يمشي بعيد واخا يتاهل غير كاس العالم. هذه من جهه، هذا اول موت تاهل كاس العالم. راه عندك 10، الا ما تاهلتش مع ال10 فضيحه، هذا هو الكارثه. هادشي اللي كاين بعدا في هادشي ديال القائمه ديال لي بيتيكيات، وكاين الترتيب اللي هضرنا لكم عليه، وهذا المشكل اللي راه واقع. وشفنا درك النهائي اللي غادي يجمع ما بين باريس سان جيرمان وارسنال، ولكن الكفه تميل لباريس سان جيرمان، لانه باريس سان جيرمان احسن فريق راه في العالم.